السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس عليكم. نقول لكم مرحبا بكم عندي في قناتي ديليس فاتيموكي. الفيديو تاعنا نهار اليوم رايحين تشوفوا رايحه نوجد الفطور مع وليدي. الوغ الى ديسيدي باش يدخل الكوزينه ويعاونني. بغى يوجد الغوبا تاع الغاكليت. الوغ خليت له الحريه وخليت له يدير واش يبغي. دوك تشوفوا معايا واش رايحين نوجدوه مع بعض. بقاو معايا وشاهدوا الفيديو للاخر. بديت نخدم هنايا الخبز البطبوط. الوغ هنا غادي نديرهمش، ما نديرهمش خبيزات صغار، غادي نديرهم شويه موين باش ناكلوا بهم هذوك لي غاكليت، ما غاديش نحشيهم. فوالا هنا هذه الوصفه هي اسهل من وصفات البطبوط. الوغ هنا رايحه ما نستغنى على السميد، غادي ندير غير الفرينه اللي هو الدقيق الابيض، وندير فيه شويه خميره وشويه سكر، ونرون كل شيء مع بعض، وملح بلا ما ننسوه تاني، ونروّن بشوية ماء دافي. سهلة، وصفة سهلة، ولا أسهل من هذه ما كايناش. الوغ هي وصفة سريعة، سورتو ما تطلبش وقت بزاف، تطلع بالخف وتخدموها بالخف، ماشي كيما من ديروا السميد راها تدي وقت باش تطلع، وفي الخدمة تاعها راها شوية تاني تقيلة. الوغ هنا رايحة نخلط كل شيء مع بعض نعجن، ماشي نعجنها مي نلمها، مي ما تجروهاش. خبز البطبوط عمركم ما تجروه باش ما يغبنكمش كي تبغوا تقطعوه، ما يغبنكمش. هو يجي شويه ثقيل، ماشي كيما خبز المطلوع من يجي جاري، نو. دوك تشوفوا معايا كيفاش رايحه نلمه غير بالعقل، وما غاديش نعجن، غادي غير نخابطه شويه باش زعما كاين الفرينه تاعنا تطلق ديك العلك تاعها، باش نضمن باللي البطبوط تاعي يجي مليح. فوالا رايحه نلم بصباعي ونحوس كيفاش نلمها كوم ان بول. كيما قلت لكم ما تجروش الخبز البطبوط تاعكم. الوغ بقاو معايا وشاهدوا الطريقه حتى الاخير، ودوك من بعد نعاود نرجع لكم. انا من بعد رايحه غير نلمه، ومن نلمه نبلعه بالبابي فيل ونخليه في بلاصه تكون دافيه باش يسرع لي عمليه التخمير، باش هكاك نربح تاني وقت. وبلا ما رايحه نخدم حاجه واحده اخرى في بلاصتها، نخليه يخمر بادون، ونمشي نخدم شي حاجه واحده اخرى. راني عيانه، راني نهضر في الليل وجو سي با الهضره مي راح تجيني. سامحوني البنات، والله لا سي ترو دور باش الواحد يدير لا فيديو سورتو مع الليل. بون سي با غراف، رايحه باش نوجدها لكم ونحطها لكم باش هكاك غدوه الصباح ان شاء الله تلقوها. الوغ فوالا رايحه نلم الخبز تاعي ونخليه على جهه حتى يخمر. ودركا رايحه نوجد لي ميني بروشيت تاوعي اللي غادي نحطهم يرافقوا مع هاد لو غوبا راكليت. الوغ درت هنا لي زيسكالوب دو بولي. هنايا لي زيسكالوب دو بولي قطعتهم رقاق بزاف، باسكو هنا ما يليقش تغلضوا اللحم تاعكم باش يطيب لكم بالخف، باش ما يديلكمش وقت بزاف. هنا درت في البولي تاعي، درت سكنجبير، زعفران، كركم، موتارد، شويه تاني توم، ودرت له تاني زيت زيتون. غادي نخلط كلش مع بعض. وفي لا فيون داشي تاعي درت معدنوس، ودرت الثوم والبصل، فلفله حمراء، زعفران، وشويه حرور وشويه كمون، والملح بطبيعه الحال بلا ما ننسوا الملح، وتاني درت له زيت زيتون. هادو هما المقادير، وانتم ديروا المقادير اللي بغيتوها، نكهوا كيما قلت لكم، نكهو كيما بغيتو. الوغ من بعد انا وليدي هو اللي ما دوموندي باش يدخل ويعاوني. قلت له بون انا كملت هذاك الشيء، الخبز زيتو انا رونته باسكو ما هو غادي يرجع الخبز تاني، وخليته يكمل عليا لي بروشيت اللي بديتهم انا. هو اللي كملهم توت فاصون، هو اللي دار هاد الشيء كاع وعمرهم الحق. il était parfait. فوالا كان في المستوى. بوغ اون فوا يدخل معايا لا كويزين فريمون ça fait vraiment plaisir. فوالا انا غادي نخليه يكمل هاد لي بروشيت، ومن بعد راح تاني هو اللي غادي يروح يوجد لا بتيت سالاد تاني كيف كيف.
ودركا رجعت للخبز تاعي، راه خمر الخطره الاولى سيتو. ندير ان كون طورشون كيما راكم تشوفوا بالفرينه، نرمل لو طورشون تاعي من التحت ومن الفوق، ونعاود نحوس كيفاش نحل هذاك لاباط تاعي، نحلها مليح بالوراق. فريمون حلوها رقيقه باش البطبوط تاعكم يجي خاوي من الداخل ويجي فريمون حتى يتقونفل، ما يليقش تغلظوه البطبوط تاعكم. فوالا العجينه تاعي انا حليتها ضربه واحده، هذه هي الكميه اللي عطاتها لي، رايحه نحلها لو ماكسيموم باش هكاك ما نعاودش نعجنها بليزيور فوا. عليها ما ديروش غير بالشويه، ديروها ضربه واحده وحلوها فوق ان طورشون هكاك تعاونكم، ما ديروهاش في بلون طرافاي ولا راها تلصق لكم. ديروها كيما هاد الطريقه اللي راني نديرها انا، تسهل عليكم وما تلصق لكمش. وماذا بكم كل ساعه زيدوا لها شويه فرينه، ماشي سميده، الفرينه، بس كل بطبوط تاعي راه غادي نديرها هنا غير بالفرينه ماشي بالسميد. ودركا رايحه نحاول كيفاش نحلها رقيق بزاف، ومن بعد رايحه نجيب حاجه اللي تقطع لي الخبز تاعي على حسب ما بغيت. فوالا راكم تشوفوا انا كل ساعه راني ندير لها الفرينه باش ما تلصقليش وما تغبنيش تاني كي نعاود نرفد ونقطعها، نقد نرفدها فاسيلمون ابري. ومن بعد رايحه نجيب كيما قلت لكم حاجه اللي نقطع بها، اللي كاينه بول ولا ان اوتروبرياس ولا اللي كاين باش تقطعوا به على حسب لا طاي اللي بغيتوها. انا هنايا بغيت طاي كبيره شويه، ماشي صغار بزاف كيما اللي مدارين نديرهم لي ميني بطبوط، نو هذا راه يكون مويا. ودركا العجينه هذيك اللي تبقى لي رايحه نعاود تاني نخليها تتريح مليح، عاد كي نعاود نزيد نكملها. وتوت فاصون انا درت على حسب اللي قدني باش ناكلو به، باش نعمر داك الطبق تاعي. بقات لي واحده شويه كبيره، درت هذه خطره واحده ما قديتش نقطعها باش ما باسكو قاعد تغبني. كي نعاود نحلها لقلها وقت باش تنحل، وانا كنت مزروبه باش نحط للفطور، بغيت نحط البطبوط تاعي يكون ديجا حامي. فوالا هنا درته حتى مع التالي كي قرب الحال عاد كينا، وبديت نقطع فيه ونوجد فيه. هو صراحه ما يديش وقت بزاف، الخبز ما يخمر غير شويه، خلوه يطلع خطره الاولى. وهنا كي تخدموه وتقطعوه من الخدمه هنايا ديريكتومون خاصكم طيبوه ديريكت، ما تخلوش يخمر بزاف، راه كي يخمر راه ما يصلح لكمش البطبوط تاعكم. هذه نصيحه نعطيها لكم. تمتم ديروه منا، خدموه وطيبوه ديريكتومون. الوغ سوا ديروه في مقله، انا كان عندي لا غري تاعي لا بلونشا تسهل بزاف في عمليه، في كيما هكا من يكون عندك بزاف خبز ولا راها تسهل بزاف. دوك تشوفوا معايا اللي بغات تشوف هاد لاباري راها موجده بزاف، كاينه في اكسيون وكاينه تاني في جيفي. انا صراحه شريتها من اكسيون، ومن بعد لقيت فيها عام تي ديفو، عاود تاني رجعتها، ومن بعد ما عاودوش جابوهم. اوغوزمون عاود لقيتها في جيفي، اوغوزمون كي تلاقيتها وسي الميم بري، لا ميم مارك تاني، غير كيف غير هي. alors صراحه تعاون بزاف، سورتو في المسمن ولا البغرير ولا الحرشه المبسس نتقبه. صراحه راهي تعاون سورتو من خطره واحده ضربه واحده تخدموا، ما تضلوش تقارعوا في المقله وتقلبوا وتقابلوا، مي فريمون راهي تنفع بزاف. الوغ الا بغيتو بلوتو باردون تشرو واحده كيما هذه، راني قلت لكم وين تلقوها سواء في اكسيون. انا هذوما المغازان اللي لقيتها سواء اكسيون سواء جيفي. انا شريت هذه الزوجه، شريتها من جيفي تاني. هذه هي البنات، باسكو تالمو كي والفتها ما قديش نستغنى عليها، حوست عليها بارتو، سورتو كي طويله، كاين المويان وكاين الكسيره وكاين لي تو بوتي تاني صغار. انا بغيت وحده كيما هذيك طويله ضربه واحده باش نخدم بها ضربه واحده، وتقدو تاني ديروا فيها الحومات ولا لي بروشيت كيما باربيكيو. دو فاصون هذه هي الطريقه تاعي. بون انا حطيت البطبوط تاعي راكم شفتوا تمتم غير شويه، غير يطيب شويه ينشف شويه من التحت، عاودوا تمتم قلبوه باش يقد يتنفخ لكم، ومره عاودوا قلبوه، ما تخلوش تكي حمار ضربه واحده من التحت. نو البطبوط طريقه الطبخ تاعه هذه هي، كل خطره قلبوه حتى يتنفخ روحه، دوك وحده يبقى يتنفخ. هذه هي سر نجاح البطبوط تاني في الطبخ. الا حطيتوه ضربه واحده ماشي كيما المطلوع نخلوه غير من جهه واحده ونخلوه يطيب، حتى من بعد عاد كينا نقلبوه من الرافاس الاخرى. نو البطبوط كي تحطوه غير تشوفوه بدا يدير شويه بواقات، تمتم عاودوا قلبوه، ومن بعد تبقوا غير كيما هاك حتى ليه يطيب ويحمر كل ساعه وانتم تقلبوا فيه. هذه هي صراحه الطريقه هذه سهله ولا اسهل ما كانش كيفها، وناجحه 100%. شوفوا كيفاش البطبوط تاعي تنفخ
فوالا باسكو لابد يكون رقيق كي تورقوه، ما يليقش تحطوه غليظ خشين، ما راش ينحلكم وما يطلع لكمش يولي لكم كي المطلوع. فوالا انا غادي نكمل في هذه الطريقه، وبقاو معايا للاخير ان شاء الله. هذه كانت تاع بنتي إنايا. بقى ان بو بغات دير حاجه، ها واش خرجت لنا مع التالي. فريمون اون ريغولي على فان. وكان هذا هو خبز تاعي تاع البطبوط، يجي خفيف فريمون، يجي بنين بزاف. ولا البنات كملت مع الخبز تاعي، ودركا كملنا تاني وحضرنا لاطاب تاعنا. صراحه ولدي هو اللي وجد كلشي لاطاب ليتو، انا داك النهار بخاص درت غير الخبز هذا ما كان. ودركا بقى لو غول تاعي كيفي خاصني نقابل لا غاكليت، باسكو هنا راني مبروشيتها وراها سخونه بزاف وحاميه، الوغ ما يليقش البز تاني يقربوا ولا يخربوا. لي لي بيل التحتانيين نديروا فيهم هذاك الفرomاج الكاري اللي راكم تشوفوه، هذاك هو الفرomاج غاكليت. ولي بروشيت اللي كنا وجدناهم وجدهم ولدي تاني، هادو هما درك نحطهم كلش مع بعض لو طون اللي ناكلوا الحريره تاعنا وناكلوا لا بتيت سالاد اي تو، يبقوا هذوك لي بروشيت ديجا يكونوا واجدين ان شاء الله. هكاك هذه هي لاباغي اللي نديروا بها لي راكليت. فوالا وكاينين لي بيل من تحت ما قديتش نفيلمي باسكو فريمون كنت عجلانه، وكنت وقلقوني الاولاد وكلشي باش ياكلوا، كانوا جيعانين. الوغ جي با بي فيلمي تو. الله غالب لا بروشين فوا ندير لكم فيديو وقت اخر من الاحدث زاد ان شاء الله، على خاطر هاد لاباغي تاع لا راكليت. بون البنات ان شاء الله تكون عجبتكم الفكره تاع نهار اليوم، وان شاء الله تتقاسموا مع وليداتكم تاني الطياب تاعكم ودخلوهم للكوزينه. راكم شفتوا احنا انا ديجا اطاب وفيلميت معاهم باش نوريكم باللي سي لو مومون وين كنا ديجا ناكلو. ولا البنات كانت هذه هي طابلتنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله كانت فكره جيده لكم تاخذوا منها افكار باش تبدلوا لا روتين تاعكم. الوغ اللي عجبكم الفيديو خلوا لي امتي لايك امتي كومونتير اوسي. البنات اللي جاو جدد ما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس باش يجيكم كل جديد. في امان ربي، ونقول لكم تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. تبقاو على خير البنات.